بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيدنا محمد وآل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته.